وصل صوتك. نبداو معك tic tac حسين، هنا تجاوبنا فيسع فيسع. شكون هذا؟ tic tac tic tac، هذا باش يجيك اسئلة وتجاوب بسرعة. تصريح ندمت عليه. والله ما نستحضرش. يمكن فما، اما ما نستحضرش. تصريح ماذا بيك ديما تعاودوا؟ ما نعرفش، نشوفهم مختلفين التصاريح، ما تم انت وشنو يقتضي الامر. لقب تحلم به. لقب بالطبيعة يهم النجم الرياضي الساحلي. مش تبدل اللقب نتاعك جنيح؟ ما نبدلوش، هذاك مال الدنيا. نحكيو titre تو. كأس العالم للأندية. قلت لي تحلم. أحسن لقب هزو النجم. Champions League. أحسن ملاعبي في تاريخ النجم الساحلي. جمهور النجم الساحلي. من غير دبلوماسية، أسوأ ملاعبي في تاريخ النجم. دفعتوا له فلوس ومش عاملين مزية، معناها عليك دفعتوا له الفلوس ولكن طلع أسوأ. باش نقول مجدي تراوي. أحسن مسؤول في تاريخ النجم الساحلي. أحسن مسؤول غير عثمان جناية. أحسن مسؤول في تاريخ النجم الساحلي، نعتبر أنه ثلاثة مسؤولين مهمين في تاريخ النجم الساحلي، لأنهم ثلاثة قلدوا مسؤوليات في فترات حساسة من تاريخ البلاد وتاريخ الجمعية، هما حمد القروي، عثمان جنيح، ورضا شرف الدين. الآن باش نعطيوك أسامي وقول اللي تحب. محمد إدريس عزيزك. من أهم الناس اللي في حياتي، وإن شاء الله ربي يطول في عمره. عثمان جنيح والدك. من أهم الناس اللي عندي في حياتي وربي يطول في عمره. معز إدريس. رئيس النجم الرياضي الساحلي أعطى للفريق وقت رئاسته مشكور على اللي قام به. حافظ حميد. شخص مهم في تاريخ النجم الرياضي الساحلي. سليم الرياحي. صديق ورئيس نادي الافريقي. منتصر الوحيشي. نحترمه ونقدره ونعتبر انه معناتها فما فرق بين التحليل والتسيير، اما ما يحبش يقول انه قاعد نقدح فيه، بالعكس معناتها التحليل فيه الكلام برشا والتسيير ما فيش الكلام برشا. رياض بنور. أكثر حاجة خسرها الترجي الرياضي التونسي في الآونة الأخرى. نبيل معلول. مدرب باهي، نجح، ولكن عنده في بعض الأحيان تصريحات تتجاوز دوره كممرن. ناصر البدوي. مسير في النادي الرياضي الصفاقسي. وديع الجري. رئيس الجامعة التونسية لكرة القدم، ونعتبر أنه قاعد يقوم بعمل طيب، ومازال ينجم المنتخب والجامعة تتحسن، عنده المجال قدامه. محمد بن حسان. حكم كنت نعتبره أشجع من هكا. سليم الجديدي. من أحسن الحكام اللي شافتهم تونس في العوام الأخرى. أسوأ حكم. أسوأ حكم يظل مازال ما عرضنيش. أحسن حكم عرضك ولا؟ أحسن حكم هو الحكم اللي يعطي حق النجم الساحلي مهما كان المناسب ومهما كان المكان اللي تلعب فيه النجم الساحلي. كان يتلعب.